اعمل ايه لو اكتشفت ان ابني او بنتي المراهقين بيشربوا سجاير او معاهم فيب؟ خلينا نتفق ان في حاجات وقائية، خطوات وقائية عايزين نعملها قبل الموضوع ده ما يحصل، وحاجات هنعملها لو الموضوع ده حصل. ايه الخطوات الوقائية؟ حاجتين: اولا، ما يكونش في حد فينا بيشرب سجاير في البيت او فيب، ولا انا ولا ابوه، لان الدراسات والاحصائيات بتقول ان الاب او الام لما يكونوا بيشربوا ده بيساعد الولاد ان هم يشربوا. يعني انا لو عايزه ابني او بنتي ما يشربوش، ولا انا ولا ابوهم نشرب يعني، فده هيقلل فرص ان هم يشربوا. لكن لو هم وعيوا على الدنيا، لقونا بنشرب ولقوا السجاير حاجه عاديه ولقوا الفيب حاجه عاديه، ده هيأثر لهم المسافه كتير. فدي خطوه وقائيه ان احنا نفسنا ما نشربش، ولو بنشرب ناخد نيه كده ونبطل، بنية إن ربنا يبعدهم عن الموضوع ده من الأول. الحاجة التانية، نحاول نهتم بالرياضة وبصحتنا بشكل عام. فكرة الاهتمام بالصحة وإن أنا تبقى صحتي كويسة وأعرف أجري وأعرف أتنطط وأعرف أعوم وأعرف ألعب رياضة وكده، تبقى قيمة عالية عندي، واهتم بجسمي وما وزني ما يبقاش زايد أو وزني ما يبقاش ناقص. الاهتمام بالصحة وإن فايل الصحة ده يبقى عالي في دماغي ودماغ ولادي وحياتنا من وإحنا صغيرين، بيقلل شوية فكرة التعرض للحاجات دي، بيقلل شوية. طبعا هتقولي لي ما في ناس بتلعب رياضة وبتشرب، بس احنا بنحاول نقلل، بنحاول نحاوط عليهم. فدول الخطوتين الوقائيتين. دلوقتي خلاص اللي حصل حصل، وبفتح دولاب ابني بحط فيه الهدوم، لقيت فيه فيب. لازم مواجهة، وللأسف هيقولك دي مش بتاعتي، دي بتاعت صاحبي. ما تصدقيهاش، انا بقول لك اهو ما تصدقيهاش، لانه غالبا مش هيقول لك دي بتاعته. ده هنبقى وصلنا لدرجه يعني في كسر حدود الاحترام والخوف من الام، اللي هو بتاعتي يعني واعملي اللي انت عايزاه. فغالبا هيقول لك لا دي بتاعت صاحبي. بلاش تقعي في فكره لا هات صاحبك ياخدها، عشان اللي هيحصل انه هيجيب واحد صاحبه ياخدها عادي، الولاد هيقفوا في ظهر بعض واحنا رجاله ونشيل بعض والكلام ده، فهيجيب لك واحد صاحبه يقول لك يا طنط دي بتاعتي وانا اللي كنت جايبها لابنك علشان يشيلها معاه والكلام ده، وانا اسف وهاتيها يا طنط، وتحت البيت هيروح مديها لابنك عادي جدا. فما تخشيش في القصه دي اصلا، ولازم تقفي وقفه حاسمه في الحته دي، ان الحاجات دي ما تدخلش البيت. ما فيش تدخين في البيت، وبيني وبينك مش هتقدري تضمني ان هو ما بيدخنش بره البيت، مش هتقدري. وارد ان انت تبقي عارفه ان هو بيشرب، وارد ان انت تبقي شامه ريحه السجاير في هدومه ولا في ريحه نفسه، مش هتقدري تعملي حاجه بره البيت. لكن اللي تقدري تعمليه انك تمنعي ده جوه البيت، وتمنعي ان الحاجات دي تدخل. بس بتاعت صاحبك اتحمل انت بقى مشكلتك مع صاحبك، محدش قالك تجيبها. وانت لو ما كنتش عارف انك بتعمل حاجه غلط ما كنتش خبيتها في الدولاب. لازم مواجهه هنا، ولازم مواجهة حاسمة. احنا في حاجات لا ده بالنسبة للموضوع، ولازم احنا نبقى واعيين كأهل ان احنا وارد يكون ده بيحصل بره البيت واحنا مش عارفين، مش ضامنين. ما تقعوش معاهم في فكرة اصل ده فيب، اصل ده ما بيعملش ادمان. بحث في ثانية على جوجل هيطلع لك كل الاضرار، وان في ابحاث حتى بتطلع ان هي مضرة اكتر من السجاير حتى العادية، وفيها مواد ادمانية وفيها بلاوي زرقاء. فممكن تجيبيها من ناحية الكابتن انه انت صحتك هتتضر، انت كده بتضر نفسك، بتضر صحتك، هتأثر على مستقبلك في الجودو. فيمكن يسمع كلام الكابتن.